السلام عليكم ورحمة الله، ان شاء الله تكونوا bien. درنا لكم coin فيه غير القش في البازار الفوق. Bon، عندنا سلعه، جبنا سلعه كبيرة من الترك، تلحق بالشوي، تدخل غير بشويه. غدوه بعد صلاة الجمعة ان شاء الله نحل لكم، نبدا لكم بالحوايج اللي لحقونا شويه، كيما les bodys هادو كامل نديروهم 99. كاين طوال، كاين في، كاين هكذا، هادو كل 99000. ها راح نشوف même ال sac هذا نديرو 99. ال sac هذا 99. Même هذا هو تبع les bodys الاخر، même style هذا باهي بزاف، ما في بال هنا والله، هذا غير 99 ثاني. ها راح نشوف هنا les t-shirts ثاني، هادو نديرهم 99. كاين هكذا، كاين هكذا. حاجة كيما هذا presque قريب 100%، 95% قطن، qualité مليحة بزاف هذه. هذا ثاني جبناه من الترك. كاين هكذا وكاين طويل كيما هذا، اذا انت ما يبانش، كاين كيما هكذا. ثاني كاين هادو les pantalons، mais qualité بزاف مليحه. نقول لك هذا يدير واحد 400 ولا فايته، حنا راح نديرهم 250 برك. هادو اللي جبناهم في الصيف ما لحقوا، جبناهم في جوان، هذا وين لحقوا. وشنو هي la qualité مليحة بزاف، راهم يجيو. Même les robes هادو اللي تحب تدي تخبي، les robes هادو ثاني درناهم ثاني 250. باهيين، عجبهم بزاف هادو les robes، راهم يجي كنا نحطو فيهم اللي يخدموا معنا، عجبهم بزاف بزاف، qualité باهيه. هاي 250 برك. كانوا يديروا 580 هادو، هاد 580 كانوا يديروا، هادو غير 250. وكاين بزاف حوايج يديكوفريوهم، كاين بزاف حوايج يديكوفريوهم. المهم ندخل لهم بادو تاع 99. غدوه ان شاء الله، وكل نهار عنده بركته. Bon، كل نهار. وهادو نديرهم 175، هادو les pulls هادو 175. هادي نصديوها تركيا، هذه نصديوها 95. هاي فيها les tailles وفيها les couleurs. وكيف نديرو كل نهار وندير لهم، نجيب لهم عفسه à partir من غدوه العشوه ان شاء الله. نبداو غدوه العشية بعد الصلاة، وزيد السبت نديرو حوايج جديد، كل يوم جديد، كل يوم جديد. Bon، غدوه العشوه غير نروحوا تديروا حوايج تاع الترك، يعني حوايج بالك تاع 500 600 تديهم ب 250 ولا. كاين les affaires كيما هادو les cotes، هادو tigré ثاني ملاح بزاف، هادو تلقاهم حتى 400 ولا داك. شكون راح نديرهم bon prix غدوه ان شاء الله. Bon، كيما قلنا لكم كل يوم نديرو عفسه جديدة spéciale. غدوه العفسة راح تكون غدوه c'est هادو les manteaux، هادو les vestes، هادو راح نديروهم 650، ونديرو معاهم cadeau هذا ال kit تاع les pinceaux. Bon، هذه درناها 650، هاي تبان هكذا، تبان مليح 650. وكاين هذه اللي هي double face، هذه راح نديروها 750، هاي double face هذه. ومن بعد هاي شايفها. Bon، هذه 750 toujours معاهم ال kit هذا تاع gratuit. وكاينه هذه ثاني مليحة بزاف، هذا الموديل هذا شفتوا في ال gros عجبهم بزاف ثاني. هذا راح نديروها 880، 880، و toujours مدو معاها cadeau، soit kit. دوك نشوفوا واش يقدروا يبدلوا، soit هذا ولا حاجة اخرى. دوك نشوفوا les cadeaux اللي نديروها. هذه 880، هذه 750، وهذه 650.